اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شفيع يوم القيامة. أيها الأحباب، تجتمعون هذا الجمع في دعوة للارتقاء بالمشاعر والأحاسيس والأذواق إلى الحق المطلق وإلى الخير المحقق وإلى السعادة وإلى الحسنى وزيادة. فأي دعوة تفوق هذه الدعوة، وأي نداء يعلو على هذا النداء، نداء نعود إلى حقائق السعود برابطة بصاحب المقام المحمود صلوات ربي وسلامه عليه. إنه نبيكم، إنه هاديكم، إنه معلمكم، إنه مرشدكم، إنه راحمكم رحمة لا تستطيع الآباء أن ترحمكم بها ولا الأمهات أن ترحمكم بها، وعزة ربي ولا تستطيع نفوسكم أن ترحم أنفسكم بمثلها. إنها رحمة من رحمة الله حملها محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم وسيع الجاه. يا أهل الجمع ويا من يشاهد في الشرق والغرب، أما آن لنا أن نعود إلى قيادتنا وسعادتنا، أن نعود إلى أصلنا وفخرنا، أن نخرج الأوهام من عقولنا وقلوبنا وأذهاننا وتصوراتنا، وأن نعود إلى عرض عرضه رب الأرض والسماء، محبته ومحبة رسوله، وأن يكون الله ورسوله أحب إلينا مما سواهما. مكنوه من القيادة في دياركم، مكنوه من القيادة في أفكاركم، مكنوه من القيادة في أقوالكم وأفعالكم. يعرض عليكم هذا الربح العظيم والمتجر المؤبد الفائدة، المؤبد الثمرة والنتيجة والنمو، محبة الله ومحبة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، التي قال عنها: أنت مع من أحببت، المرء مع من أحب. فلم يفرح الصحابة بعد الإسلام بشيء أشد من فرحهم بحديث أنت مع من أحببت والمرء مع من أحب. رب السماوات والأرض، لا تدع قلبا حاضرا معنا ولا سامعا لنا ومتصلا بنا ومشاهدا لنا أو متعلقا بمجمعنا إلا وسكبت فيه محبتك ومحبة رسولك، حتى لا نصبح من ليلتنا هذه إلا وأنت ورسولك أحب إلينا مما سواكما. يتجدد الطرب حتى عند أهل البرازخ عند سماع مثل هذا الكلام. فأين قلبك وأين لبك وعقلك؟ وعزة ربي إن من حرم رؤية هذا الوجه يوم القيامة لا يغني عنه ملك الأرض ولو كان ملكها من أقصاها إلى أقصاها من أيام آدم إلى يوم النفخ في الصور، ولا استحقرها ولا فر منها ولا ود أن يجود بها مقابل أن يرى هذا الوجه المنور، وجه الحبيب الأطهر. شرف الله عيونكم بالنظر إليه في الحياة وعند الوفاة، وفي البرازخ ويوم الموافاة، وفي دار الكرامة والمصافحة. آمين يا ربنا، آمين يا ربنا، آمين يا ربنا.